When you eat at quick service restaurant, you're eating fast food. أما بتاكل في مطعم للوجبات السريعة، نوعية الأكل اللي بتاكله بتسمى fast food. You wouldn't say I went and got quick food. ما تقدرش تقول أنا رحت وجبت quick food. لازم تقول fast food. Why? Because fast food is a collocation. لأن fast food هي collocation، يعني كلمات مقترنة ببعض. وده هيكون موضوعنا اليوم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حسام الدش. النهاردة هنتكلم عن collocations اللي هي مجموعة كلمات تأتي مع بعض. جبت لكم النهاردة مجموعة منها شائعة وبسيطة عشان تقدر تستخدمها في حوارك وتطور من لغتك وتعرف الاستخدام الدقيق ليها وأهميتها. زي ما قلت من شوية, a collocation is a pair or set of words that commonly put together. collocation هي زوج من الكلمات أو مجموعة كلمات توضع معا بشكل عام. You cannot replace a word with a synonym. تقدرش تغير كلمة بمرادف ليها. يعني أنا بقول fast food is a collocation. fast food. عارف إن quick هي نفس معنى fast والاتنين معناهم سريع, لكن ما أقدرش أقول quick food. This going to be unnatural. ده هيكون شيء غير طبيعي and inappropriate وغير مناسب تماما. أول collocation هتكلم عنه هو have a good time or have a good day. have a good time يعني أتمنى لك وقت طيب, or have a good day أتمنى لك يوم طيب. have a good time and have a good day الفكرة بتاعتهم إن أنا لازم أستخدم have. ما أقدرش أقول enjoy a good time or make a good time. enjoy معناه يستمتع. يعني لغويا enjoy a good time لو كده ترجمها يمكن أفهم أو أعتقد إن الكلام ده صح, لكن طبعا هو غلط. الcollocation المناسب اللي بيستخدم هو have a good time or have a good day. تقدر تستخدمها في مواقف مختلفة. على سبيل المثال لو كنت مثلا مع صديق لك وقال لك أنا رايح أشوف فيلم في السينما, تقدر تقول له have a good time at the movies. have a good time at the movies أتمنى لك وقت جيد أو طيب في السينما. Someone is telling you that he's going on a trip. شخص بيقول لك أنا رايح في رحلة وعايز تودعه مش هتشوفه قبل ما يروح, تقدر تقول له have a good time on your trip. have a good time on your trip. أتمنى لك وقت جيد في رحلتك. فمن الأفضل أنك تستخدم have a good day, have a good time, have a good vacation instead of saying goodbye. بودع واحد كنت بتكلم معاه سواء حتى في التليفون أو كلام وجه لوجه, تقدر تنهي كلامك بدل goodbye تقول have a good time. ده الكلام الطبيعي اللي بيتقال في الموقف ده, have a good time. الكولوكيشن التاني اللي هتكلم عنه catch a cold. catch a cold. catch a cold معناها يصاب بالبرد. دايما catch تخطر في بالنا catch a ball يمسك الكرة, catch a thief يعني يمسك لص, لكن catch a cold المقصود بها يصاب بالبرد. When someone catches a cold is generally sneezing or terribly coughing. أما يكون حد عنده cold بيكون sneezing بيعطس or coughing بيكح. So catch a cold هو ده تعرفها, والفكرة كلها ان انا استخدم catch مع cold, ما استخدمش عبارة تانية have a cold. احيانا يقال get a cold ولكن نادرا, ودي بتحصل بين المتحدثين الاصليين بس مش بشكل شائع. get a cold اعرف ان catch a cold هو collocation الدقيق المستخدم في الموقف ده. When the cold season approaches, اما بيقترب فصل البرد, you generally hear English speaker بشكل عام بتسمع متحدثين اللغة الإنجليزية بيحذروا بعض, warn one another. كل واحد فيهم بيحذر التاني, بيقول له dress up warmly so you don't catch a cold. dress up warmly so you don't catch a cold. dress up warmly so you don't catch a cold. dress up warmly يعني البس لبس يدفيك so you don't catch a cold حتى لا يصيبك البرد. Another common situation where you could hear this phrase is in working environment. مكان آخر تقدر تسمع فيه catch a cold هو في مكان العمل. أحيانا موظف بيكون مريض بيتصل وبيقول sorry I can't come today I caught a cold. I can't come today لا أستطيع أن آتي اليوم. I caught a cold يعني أصابني البرد. الcollocation اللي بعد كده هو save time. save time. The collocation save time اللي هي معناها يوفر الوقت. It refers to something being done before expected. يعني بتشير إلى شيء يتم فعله في وقت قبل المتوقع. save دايما استخدمها مع money. save money معناها يدخر النقود أو يوفر النقود.
لكن مع time save time مش هقول ادخر الوقت، المقصود بيها to do something before expected، ان اقوم بفعل شيء قبل الوقت المتوقع، ان انا حاجة مطلوب مني اعملها في يوم عملتها في فترة قصيرة ساعتين 3. This collocation اللي هو save time دايما تشوفه in advertisements في الإعلانات، خاصة الإعلانات اللي بتعرض technological products or home appliances، المنتجات اللي فيها تكنولوجيا أو home appliances. تلاقي الإعلان بيتكلم عن saving time. على سبيل المثال تلاقي إعلان بيقول لك this fancy washing machine washes faster and it will help you save time. This fancy washing machine يعني الغسالة الرائعة دي washes faster بتغسل أسرع and it will help you save time وهتساعدك إنك توفر الوقت. أقدر برضو أستخدم save time في مواقف مختلفة في الحياة اليومية. على سبيل المثال لو أنت طالب أو موظف وعندك a lot of projects مشاريع كتير أو أشياء كتيرة مطلوبة منك، تقدر تطلب مساعدة من زميل ليك إنك تقول له can you help me in this project to save time? Can you help me in this project to save time؟ تقدر تساعدني في المشروع ده to save time عشان أوفر الوقت، المقصود بيها إني أخلص بسرعة أو قبل الوقت المتوقع. الكولوكيشن اللي بعد كده اللي هتكلم عنه هو make a difference. make a difference. difference اللي هي اختلاف. make معناها يعمل أو يصنع. make a difference refers to a positive thing تشير إلى شيء إيجابي، إنك تغير الوضع للأفضل. يعني لو نصحت واحد قلت له if you study hard you're going to make a difference، لو ذاكرت بجد أكيد هتتحسن. you will make a difference. you will have a positive attitude، هيكون عندك موقف إيجابي. your results are going to be better than before، نتائجك هتكون أفضل من الأول. so make a difference المقصود بيها إنك تحسن وضعك أو تحسن الوضع for the community للمجتمع بشكل عام. For example, if you are donating for charity، لو أنت بتتبرع لجمعية خيرية you are making a difference to the poor people، إنك بتعمل تحسن لوضع الناس الفقراء. If you joined a campaign for cleaning the city، لو انضميت لحملة لتنظيف المدينة you are serving your community and you are making a difference، كده إنك بتخدم مجتمعك وبتعمل making a difference. ده معنى make a difference، والمقصود بيها إن ده unit هي unit على بعضها معناها يؤدي الاختلاف للأفضل. If we save energy we're going to make a difference، لو وفرنا الطاقة we're going to make a difference يعني سيتحسن الوضع. So make a difference is the collocation، تستخدمه في المواقف اليومية زي ما اديت بعض الأمثلة، ولكن عايزك تعرف ان difference تيجي معاها make. ما اقدرش اقول do a difference or create a difference. This is inappropriate and strange، ده يعتبر غير لائق ويعتبر شيء غريب. فقلنا collocation هي unit وحدة على بعضها. You cannot replace a word with a synonym، ما تقدرش تغير كلمة بمرادف ليها. So to make a difference mean you're doing something beneficial for the whole community، إنك بتعمل شيء مفيد للمجتمع كله or for yourself أو لنفسك. الcollocation اللي معانا دلوقتي هو do business. do business do معناها يفعل أو يؤدي، business اللي هي أعمال. على سبيل المثال لو في تعاقد بينك وبين شركة مثلا أجنبية بتتكلموا إنجليش وعايز تقول لهم أشكركم على الفترة اللي عملنا فيها مع بعض أو بعد التعاقد، تقدر تقول It's been a great pleasure doing business with you. It's been a great pleasure يعني كانت سعادة كبيرة بالنسبة لي doing business with you، إن أنا قمت بأعمال معاكم. اللي أنا استخدمته هنا doing business، ما قلتش making business creating business، ده كله يعتبر strange and inappropriate وغير مناسب. إذا do business هو collocation اللي استخدمه على بعض. لو في شخص مثلا كان عنده bad experience with a company، كان عنده تجربة سيئة مع شركة، ممكن ينصحك يقول لك don't do business with them. Don't do business with them، ما تقومش بأي أعمال معهم. Don't do business with them. أتمنى تكونوا استفدت اليوم. wish you good luck. باي باي.